الوزير الأول عبد الملك سلال وفي إحدى محطات زيارته لولاية تيارت استوقفه عدد من المواطنين خاصة الشباب منهم، حيث استمع لانشغالاتهم وتعهد بالعمل على التكفل بها. إذا تسمحوا لي كلمة برك. أنا باسم الخطاب الذي أدلى به فخامة رئيس الجمهورية، قال لا لا، طلب منا احنا كمواطنين نبلغوا على قضايا فساد على مستوى ولاية تيارت، وبلغنا على القضايا تاع الفساد. البلاصة اللي يروحوا الشباب يقولوا مش دخلكم، عندنا البطالة، عندنا الرشوة، عندنا المحسوبية. على بالنا ماشي غير احنا في الجزائر عندنا مشاكل من هذا النوع، احنا رانا وراهم ان شاء الله، ولازم نتعاونوا عليها، وانتم تهضروا تتعاونوا عليها. درك قضية تاع الشباب، عندكم تاع l'ANSEJ، عندكم تاع لاكي مدولكم، ورانا هنا درك نعاودوا ندخلوا.